بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله. توجه بالشكر أولا لصاحب النعم المنعم جل جلاله، فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نسأل الله دوام النعم وتمامها، ولئن شكرتم لأزيدنكم. أهل ذكري أهل مجالستي، وأهل شكري أهل زيادتي. وأتوجه بالشكر إليكم جميعا، أسأل الله أن يحفظكم وأن يحقق آمالكم وأن ييسر أموركم وأن يجعلكم جميعا ممن اصطفاهم لخدمة دينه وخدمة ميراث نبيه صلى الله عليه وسلم. الدورة دورة تكوينية للعاملين والعاملات في مجال الصلح. أقدم خلاصة مركزة عما شرح سابقا، ثم ندخل في موضوع جديد في لقاء اليوم. الملخص يتمثل في ذكر أهم المفاصل التي شرحت، بدءا من النقطة الأولى المتعلقة ببيان أهمية الصلح. وقد قلنا بأن الصلح له أهمية اجتماعية، اقتصادية، حضارية، فهو متعدد الأبعاد ومتعدد المقاصد. والصلح فريضة شرعية دلت عليها النصوص، وضرورة اجتماعية. لا يمكن أن نتصور حياة بلا نزاع. رانا عايشين في الدنيا، والدنيا من خصائصها المشكلات. الجنة ما كايش فيها مشاكل، ربي قال لكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. في الحديث القدسي الجليل: لقد أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. أما الدنيا من خصائصها الهموم، من خصائصها المشكلات والنزاعات. إذن فالنصوص الشرعية كثيرة جدا دلت على أهمية الصلح وضرورته، سأذكر بعضا منها بعد حين. وتحدثنا كذلك عن مقاصد الصلح. من مقاصد الصلح إنهاء النزاعات بطريقة ودية. من مقاصد الصلح غسل القلوب تولي ما كنقرص قبايليث ما زديت ولون الشبحن وذمون، معنى لا مجال للبغضاء ولا للحقد ولا لأي آفة من آفات القلوب إذا تحقق الصلح في حياة الناس. ومما شرحناه بينا الأصول الشرعية للصلح. ألف كثيرة جدا، منها ما قرأ أخي العزيز أستاذ رشيد في سورة النساء الآية 114: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. الآية 114 من سورة النساء. ونجد في السورة نفسها الآية 65: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وفي السورة نفسها الآية 128: والصلح خير. وفي سورة الأنفال الآية الأولى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وصمام أمان الصلح تقوى الله، فاتقوا الله
وأصلحوا ذات بينكم. وفي سورة الحجرات الآية 10: وآيات كثيرة في القرآن الكريم. السنة النبوية أحاديث كثيرة، منها حديث الترمذي رضي الله عنه ورحمه الله حينما قال يعني في حديثه الصحيح يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين. ونجد حديثا آخر وهو حديث قباء، حينما حصل نزاع بين الناس في قباء قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: اذهبوا بنا نصلح بينهم، اذهبوا بنا نصلح بينهم. ومما علقنا على هذا الحديث وعلى هذه الواقعة أن النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا المبادرة. النار كي تشعل في بدايتها سهلة، شوية الماء يطفيها، كي تكبر النار صعب باش تطفى. في مستمرة الشعل سهل باش تيسقسيو مذان تيسنس، خاطر تجديط ميلا في الشم ديال الغابة في الشم ديال خامن ثوعار. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام يعلمنا المبادرة. صار نزاع مباشرة، تدخل سريع: اذهبوا بنا. التعليق الثاني: بنا، عمل جماعي، مسؤولية جماعية، مسؤولية تضامنية. يعني ماشي واحد يقدر هو يروح يفريها وحده صلى الله عليه وسلم، يقدر هو يرسل كاش واحد يقول: يا فلان يا فلان يا فلان روحوا تفريوا القضية في قباء. لا، قال لهم: هو سيد المصلحين، هو سيد المبادرين. قال: أرواحوا اذهبوا بنا نصلح بينهم. إذن هناك مبادرة، هناك مسؤولية جماعية، هناك إيجابية بلغة العصر. وهذا الحديث لمن أراد تفاصيله يرجع إلى كتاب الصلح في البخاري، كتاب البخاري، رقم الحديث 2693. نجد حديثا آخر خرجه الإمام الترمذي وهو الحديث رقم 1352 وين يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا حرم حلالا أو أحل حراما، إلى نهاية الحديث. والأدلة كثيرة. إذا عدنا إلى المصدر رقم 2 جذور الصلح في الجزائر، نؤكد على هذا. ما نقوم به سادتي سيداتي هو إحياء لتراثنا، هو إحياء لأصالتنا. المجتمع الجزائري معروف بالعقال، معروف الجماعة وين يكون نزاع يقولوا نروحوا نفريوه بجماعة. لذلك هذا أمر متجذر في عمق المجتمع الجزائري. فما نقوم به سادتي الأفاضل عبارة عن أمر. إذن سادتي ما تقومون به وما نقوم به جميعا هو إحياء لأصالتنا، ليس أمرا غريبا على المجتمع الجزائري، شرقا غربا شمالا جنوبا وسطا. حتى هذه الثورة المباركة ونحن في بلدية المدنية التاريخية، مجموعة 22 بنادم خيرهم رب العزة عز وجل باش يفجروا هذه الثورة المباركة التي أثمرت الاستقلال. نسأل الله دوام النعم وتمامها. وربنا أمرنا في أي القرآن في سورة الحشر في الآية 10 أن نقول: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وأجدادنا سيعتزون بنا إذا ذكرنا أمجادهم وبنينا أمجادا على أمجاد. جميل أن نذكر أمجاد الأجداد، جميل جدا،
والأجمل والأوفى والأكمل أن نبني أمجادا على أمجاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. لذلك سادتي أعود إلى المصدر رقم 3 اللي هو القانون الجزائري وأنتهي. قانوننا الجزائري سادتي سيداتي انسجم وتناغم مع ما تقرر في القرآن والسنة ومع ما تأصل في تراثنا وميراث أجدادنا. يعني القانون نتاعنا مشى مع اللي موجود في الشريعة والمجتمع. القانون لم يكن غريبا، لأن القاعدة القانونية إذا اصطدمت بالنص الشرعي لن تعيش طويلا، لن تعمر. وإذا اصطدمت مع العرف ومع العادة أيضا القاعدة لن تعيش طويلا. أما إذا انسجمت وتناغمت مع ما هو مؤصل في الشرع ومتجذر في المجتمع فهذا القانون يحيا ويعيش ويحتاج إلى تفعيل من قبل الجميع. القوانين كثيرة، أذكر على سبيل المثال وليس على سبيل الحصر. أبدأ بالدستور، والدستور هو أبو القوانين. عندنا في القانون ما يسمى بمبدأ الشرعية، le principe de l'égalité de légitimité. هذا المبدأ بشكل هرمي هاك. القمة هو الدستور اللي هو أبو القوانين، اللي هو لا بد أن تنسجم معه النصوص الموضوعية وإلا يحكم بعدم دستوريتها. القوانين لا يجوز لها أن تعارض القواعد الدستورية السالفة، يعني الصادرة مسبقا، لا بد أن تنسجم. نجد على سبيل المثال نبدأ بالديباجة. الديباجة بالمناسبة الدستور الجزائري حسم في مسألة مهمة جدا، ما هي الطبيعة القانونية للديباجة الدستورية. هناك دساتير في العالم لا تعطي قيمة لديباجتها، ولكن دستورنا حسم هذه المسألة، فقد أعطى القيمة الدستورية للديباجة، وفي متن الديباجة إشارة واضحة إلى معاني الصلح. أعود إلى القانون رقم 75/58 المعدل والمتمم. مواد كثيرة منها المادة 459 فهي مادة جامعة محكمة، المادة 459 وقد علقنا عليها فيما سبق. نعود إلى قانون آخر وهو قانون رقم 90/02 في المادة 6 7 8 9 نصت هذه المواد على الصلح تماما بالمصطلح، يعني كلمة الصلح وردت في هذه المواد 6 إلى غاية 9. وفي المواد 10 إلى غاية 12 نص المشرع في قانون 90/02 المتعلق بالوقاية من النزاعات الجماعية على ما يسمى بالوساطة، لا ميدياسيون، الوساطة. نعود إلى قانون آخر، القانون التجاري، خاصة المادة 317 عقد الصلح تماما. نعود إلى قانون 84/11 المعدل والمتمم بالقانون رقم 05/02 المؤرخ في 27 فبراير 2005، خاصة المادة 49، خاصة المادة 56. نعود إلى قانون آخر، قانون 09/08
خاصة المادة 990 وما بعدها نص واضح على الصلح باعتباره من الصيغ البديلة، من الوسائل البديلة التي تبناها المشرع الجزائري في قانون الإجراءات المدنية والإدارية. المادة 990 وما بعدها. نروح إلى المادة 994 وما بعدها، نصوص واضحة عن الوساطة القضائية، لا ميدياسيون جوديسيير. المادة 1005 وما بعدها نصوص أيضا واضحة عن التحكيم، الاربيتراج. هذه كلها أشرنا إليها، ثم ذكرنا قواعد الصلح إلى آخره. والآن ندخل مباشرة في الموضوع الجديد، وهو موضوع منهج النبي صلى الله عليه وسلم في الصلح. نعالج دورة اليوم من خلال 5 نقاط، مقدمة و5 نقاط وخاتمة. نبدأ من باب الاختصار بالمقدمة. المقدمة فيها 3 أفكار أساسية. الفكرة الأولى أن السيرة النبوية تطبيق عملي للوحي الطاهر، بمعنى كي تقرأ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ماذا تقرأ؟ تقرأ التطبيق العملي لما ورد من أحكام وقواعد في الوحي الطاهر في كتاب الله العزيز. هذه فكرة مهمة جدا، لذلك يجب علينا أن نجتهد جميعا في قراءة السيرة النبوية. الفكرة الثانية أن سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عطاء متجدد في حل النزاعات. ما المقصود بذلك؟ بأنه مهما تعقدت الأزمات وتعددت المشكلات، فالسيرة النبوية تعطينا باستمرار القواعد والإجراءات والآليات التي تمكننا من إيجاد الحلول الفاعلة لجميع المشكلات التي يفرزها الإنسان أو يفرزها الزمان. حبيت نقول لكم سادتي، هذا الوقت اللي عايشين فيه المشاكل اللي نعيشوها معقدة جدا، كما قلت لكم ما شاء الله، كما قلت لكم في لقاءاتنا السابقة. شكرا لكم سادتي، يعطيكم الصحة. إذن هذه الخطة، هذه سيرة المصطفى عطاء متجدد. واش نقصدوه؟ باللي نحن الآن رغم أن الأزمات معقدة وكثيرة، وتعقد الأزمات والمشكلات متصل بتعقد الحياة. بكري الحياة بسيطة جدا، المشكلات بسيطة. الآن الحياة معقدة، هذا يؤدي حتما إلى إنتاج أزمات معقدة. ونقول لكم سادتي، عبر 10 قرون مضت أزماتنا اليوم لا مثيل لها. حينما نقرأ 10 قرون سابقة قراءة استقرائية لن نجد القضايا المعقدة التي أفرزها واقع اليوم في زمن مضى. هذه فكرة مهمة وخطيرة، لأنها تحملنا جميعا، تحملنا يعني عبء مواجهة هذه الأزمات الجديدة. ثم ضرورة معرفة المنهج النبوي في الصلح، هذه فكرة أساسية. لا بد على رجال الصلح ونساء الصلح أن نقرأ جميعا منهج النبي صلى الله عليه وسلم في الصلح، سواء تعلق الأمر بجانبه الوقائي، والوقاية خير من العلاج، أو تعلق الأمر بالجانب العلاجي، لأن السيرة النبوية
تعطينا الوقاية وتعطينا العلاج. هناك تدابير وقائية وهناك إجراءات علاجية. يلا نروح الآن. أولا زرع القيم والأخلاق. نبينا صلى الله عليه وسلم في منهجه النبوي أكد كثيرا على زراعة الأخلاق. تتفقون؟ ربنا عز وجل مدحه بالأخلاق: وإنك لعلى خلق عظيم. إذن ربنا مدحه بالأخلاق. وهذه الآية لها عدة دلالات، منها الأولى أن النبي صلى الله عليه وسلم في مستوى المدح الرباني، يعني يستهل. أشكون اللي شكروا ربي؟ واحد. اثنين، الدلالة الثانية باش يبين ربي سبحانه باللي دعوة الإسلام لن تنتشر إلا بالأخلاق. وأنتم سادتي جربتم في حياتكم، كل واحد يتمسك بالأخلاق ويتمثلها الناس تستجيب له، صح؟ تستميلون قلوب الناس بأخلاقكم. هكذا فعل الصحابة الكرام. وقد انتشر الإسلام في كثير من بقاع الدنيا بسبب أخلاق المسلمين وأخلاق التجار بالضبط، خاصة أخلاق التجار بالذات، وقد حصل هذا في التاريخ. الدلالة الثالثة باش يبين ربي سبحانه عز وجل أن الإسلام لا بد أن نقوي شعبة من شعبه الكبرى، وهو شعبة الأخلاق. تضاف إلى العقيدة، إلى الإيمان، تضاف إلى العبادة ليكتمل الدين، كما في سورة المائدة: اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم. اكتمل الدين عقيدة إيمانا، اكتمل عبادة، اكتمل شريعة، اكتمل أخلاقا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. سورة المائدة الآية الثالثة. الآن نعود إلى بعض الأحاديث وهي كثيرة، أذكر على سبيل المثال. النبي عليه الصلاة والسلام قال: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. وين يبغانا في حمل النبي صلى الله عليه وسلم وذي سعو مازال أرورس هذه سعو ترفقع لاين. حديث آخر: إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. درجة عالية، الإنسان يقدر يوصل إلى درجة من يصوم النهار ويقوم الليل باش بأخلاقه الحسنة يزمر ومذان. هذه درجة علين غير ربي سبحانه استرف كاع علين سوا شو ما إلا يتصور با مليح استرف كاع يستذيو درجة بين يتصوزهم من دكواس ويخدم القيام ذكيال زال ذكيال. والأحاديث كثيرة: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. ما من شيء في الميزان أثقل يوم القيامة عند الله يوم القيامة من حسن الخلق. والأحاديث تترى. زرع القيم والأخلاق. نحتاج إلى قيم وأخلاق، خاصة 10 قيم ضرورية جدا، على رأسها الرحمة. الرحمة جماعة الخير، والله لو كان عندنا الرحمة في القلوب لا نحتاج إلى دور الرحمة. تسمعون الآن إخا من قمغارا دور العجزة، الوالدين اللي تعبوا على أولادهم وعلى أحفادهم لقاو رواحهم، كاين اللي لقاو رواحهم في دار العجزة اللي يسميوه دور الرحمة. لو وجدت الرحمة في قلوب الناس ما احتجنا إلى دور الرحمة. الرحمة كي تكون جماعة الخير في أي مكان لا يمكن، هي صمام أمان، هي تدبير الوقائي. ارحموا من في الأرض
يرحمكم من في السماء. الأدلة كثيرة اختزلناها في بعضها. الرحمة، الراحمون يرحمهم الرحمن، حديث الترمذي وأبو داود، هكذا يقول النبي عليه الصلاة والسلام. اللي بغى ينظر إليه الله بعين الرحمة وهو الرحمن الرحيم فليرحم عباده. أحاديث كثيرة، الرفق واللين، الرفق واللين، أحاديث كثيرة اخترنا من هذا الحديث. إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. الرفق واللين، الرفق على فكرة من معاني الرفق واللين التلطف، وقد قدر الله أن ترد كلمة وليتلطف في وسط القرآن الكريم، في وسط القرآن الكريم، وبالذات في سورة الكهف، وبالذات في الآية 19 نجد قوله تعالى وليتلطف. في كل شيء، في الكلام، في كل شيء، في المعاملات. لسان الحلو رضع اللبة، ذي السازيضان يقتضن ثاسدا، أي لسيلن ذاك السم ذا شكيرن ذا سنان. السلام، السلام على جميع المستويات، على المستوى النفسي الذاتي، السلام والأمن على مستوى الأسرة. الإنسان الآمن الذي يعيش في سلام سيبدع، سينجز، سيتحرك، تتفجر فيه طاقات الخير. أما الإنسان الخائف لن يتحرك، وإذا تحرك يتململ، وإذا تحرك سيصاب بشلل وكلل. لذلك الأمن والسلام أول حاجة طلبها سيدنا إبراهيم الخليل، قال رب اجعل هذا البلد آمنا، رب اجعل هذا بلدا آمنا. اللي يعيش سلم وسلام وأمن وأمان على مستواه، على مستوى الأسرة، على مستوى بلاده. هاو دروك عايشين في المدنية التاريخية. تدرون سادة الأفاضل، فرنسا هذه، فرنسا مش باغية تخرج من الجزائر بعد قرن و32 سنة، ولكن بإيمان الجزائريين رب سبحانه عز وجل أيدهم بنصره، وما النصر إلا من عند الله. يجوا هذوك الثلة نتاع 22 ويفكروا باش يخرجوا فرنسا، وأنتم تدرون ما هي القوة العسكرية لفرنسا في ذلك الوقت، ما هو حال الجزائريين في ذلك الوقت. ولكن على قدر أهل العزم تأتي العزائم، إن تنصروا الله ينصركم. السلام، أفشوا السلام، رواه الترمذي. طبعا هذه على سبيل المثال فقط، فكل موضوع يحتاج إلى أدلة كثيرة. 4، الحلم والأنات. أمنا عائشة رضي الله عنها تقول الحلم سيد الأخلاق. الحلم وين يوسع الخاطريس يوسع الباليس الخير. لكن قرني مزورة يجغلذن ثيغيلت ذي الخيل، يجغلذن أذرار ذي الخيل، يجغلذن الدريا ذي تخيل، تخيلش. الحلم والأنات هكذا. النبي عليه الصلاة والسلام في صلاة يحبهم الله ورسوله، الله الحلم والأنات. العدل، العدل أساس الملك. نجد في القرآن آيات كثيرة تدعون إلى العدل، وآيات أخرى تجرم الظلم وتنهى عنه وعن جميع صوره. منها قول الله عز وجل وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله يأمر بالعدل والإحسان، سورة المائدة رقم 90. ونجد قوله تعالى لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا وهو أقرب للتقوى. آيات وأحاديث كثيرة. والله يرحم الحسن البصري ربي يرضى عليه، قال أكثروا من ذكركم لعمر. علاش عمر بالذات؟ خاطر عمر الفاروق رمز العدل. النبي عليه الصلاة والسلام قال
قال أرحم أمتي بأمتي أبو بكر. انظروا إلى منهج النبي صلى الله عليه وسلم في تربيته للصحابة باش يعطينا فكرة بلي كل صحابي تميز ببعض الخصائص بارزة في شخصيته وفي حياته، ثم يعلمنا أن الصحابة يتكاملون ولا يتكررون، وهو المطلوب منا جميعا أن كل واحد يسد ثغرة من الثغور، كل واحد تميز في شيء فتتكامل جهودنا وأعمالنا فننتشر في هذه الأرض لنبتغي من فضل الله. أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، إلى أن يقول ولكل أمة أمين، وأمين هذه الأمة أبو عبيدة عامر بن الجراح رضي الله عن الجميع. فالصحابة سادتي يتكاملون ولا يتكررون. العدل، أقول الحسن البصري قال أكثر من ذكركم لعمر فإنكم إن ذكرتموه ذكرتم العدل، وإن ذكرتم العدل ذكرتم الحكم العدل جل جلاله. إن المقسطين عند الله على منابر من نور، حديث من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. التماس الأعذار، الإنسان لا بد أن يلتمس أعذارا، من أقل مسلم أقل الله عثرته في المجال. هذه الأحاديث نحتاج إليها في الدورات التكوينية المتخصصة، وهي علاجات قدمها النبي صلى الله عليه وسلم لنا جميعا. العفو، ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ مليح السماح، اللي يسمح ربي يسمح له، أوين يجان إيجنجان، أوين يجان إيجنجان، إلى اسمح. النبي محمد صلى الله عليه وسلم تعرفوا واش دار لهذوك أصحاب قريش النهار اللي فتح مكة؟ تعرفوا كاع القصة كما في سورة التوبة الآية 40 إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار، إلى آخر الآية 40 من سورة التوبة. واش صرا النهار اللي ربي يسر عليه افتح مكة المكرمة؟ جمعهم قال لهم ما تظنون أني فاعل بكم؟ واش تستناو من عندي؟ قالوا له خيرا، وظن عندك الخير، لو كان ما طمعوش في الخير ما يقولوش هكا. قالوا خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم. واش قال لهم؟ لا أقول لكم إلا ما قال يوسف لإخواته لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا فأنتم الطلقاء. غير كبار النفوس هم اللي يسمحوا. تبعوني مليح يا جماعة الخير. إذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الأجسام، كما يقول أبو الطيب المتنبي. لازم كل إنسان يجتهد باش يكون كبير كالشجرة الباسقة المثمرة. أمث زديث تسمر يسينا وينا إناس تسمر أثا زديث تجي الفنوغ العشي يوسف اللام الناس نكون يستمر نتسالي نثمر افنو العشي مور تسقاد نظمع ذي رباغ يصر. العفو، واعفو عمن ظلمك، عمن ظلمك. هذه هي البطولة، العفو عمن ظلم. وقدوتنا النبي صلى الله عليه وسلم. نحن اليوم دورتنا التكوينية لنتعرف على بعض معالم المنهج النبوي في الصلح، فهو قدوتنا العليا. أخوة ثاجمات ورنساي ثاجمات محقور، إنما المؤمنون إخوة. النسب نسبان، كاين النسب اللي متعلق بالدم بالرابطة الدموية،
وكاين النسب الأخوة في الله، لا بد أن نعطي قيمة لهذه الأخوة. يوم أن نتعرف على قيمة الأخوة ويعرف بعضنا بعضا سوف يعذر بعضنا بعضا. إلى ما يعرقه فريد أغثوح تجمات من سن قيمة تجمات ربي سبحانه أغدي وليستط من الرحمة وكونوا عباد الله إخوانا. هكذا يقول النبي عليه الصلاة والسلام في نهاية حديث من الأحاديث التي خرجها الإمام مسلم في صحيحه. المسؤولية كلنا مسؤولون. استمعتم إلى حديث النبي صلى الله عليه وسلم كي قال اذهبوا بنا نصلح بينهم. كلنا مسؤولون. لا بد أن نغلب معاني المسؤولية، فكلنا على ثغرة من الثغور. نبينا صلى الله عليه وسلم يعلمنا في أحاديث تترى منها هذا الحديث الذي خرجه الإمام مسلم وكذلك الإمام البخاري: ألا كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. ما حبيش نقرأ كاع الأحاديث، نعطي فقط إشارات يكفي هذا. هو يقول كلكم راع، معنى ما كانش اللي ما عندوش مسؤولية. يوم أن نستشعر جميعا مسؤولياتنا يومها نتحملها ونلتقي في الميدان، لأن المحك هو الميدان. الجانب النظري رغم أهميته لا ننقص من قدره، ولكن التمحيص يتحقق ميدانيا. ربنا قال في سورة التوبة الآية 105: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. رقم 10 التقوى. سمعت الآية الأولى من سورة الأنفال: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. حنا بالدرجة نقولوا خاف اللي ما يخافش ربي، أقوذ وين نتسقوذ ربي. ممكن واحد منا يغلط عادي، ممكن يظلم عادي، مادام يخاف ربي. الخوف من الله صمام أمان. يا أخي احنا واحد كي يظلمك واش تقول له؟ تقول له اتق الله ولا لا أقوذ ربي. كي تقول له أقوذ ربي يتفكر يقول استغفر الله. أما إذا كان ما يخافش ربي يتمتع بتعذيب البشر، يتمتع برؤية دموع المظلومين، يتمتع ويستلذ سماع أنين المظلومين. كل ما يشوف واحد يتعذب هو يتمتع، أليس كذلك؟ ما نعانيه الآن على مستوى البشرية هو هذا، ما كاينش خوف ربي. وإلا علاش الدول الكبرى تصنع الأسلحة وتدير الحروب بين المجتمعات وتبيع لهم السلاح يتقاتلوا؟ لماذا الدماء تسيل في سوريا، في ليبيا، في العراق، في فلسطين؟ لماذا؟ كرة أرضية صغيرة بزاف، كرة أرضية صغيرة جدا، دماء تسيل في كل مكان، أرواح تزهق بغير وجه حق في كل مكان، خاصة الشعوب المقهورة المظلومة. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وقد عبر الشاعر عن الكيل بمكاييل بالنسبة لهذه الدول الكبرى المتحكمة قائلا: قتل شخص واحد جريمة لا تغتفر، وقتل شعب آمن مسألة فيها نظر. لو نطقت هذه الأرض لاشتكت إلى رب العباد
ظلم العباد. علاه التقوى خوف ربي أقوذون تسقى ربي. اتق الله حيثما كنت. هكذا يقول النبي عليه الصلاة والسلام في حديث أخرجه الإمام أحمد. حيثما هذه زمكانية، يعني خاف ربي وين تكون، في الأرض، في السماء، الصباح العشية، في النهار، في الليل، يستحضر خوف الله في كل مكان. فالتقوى رأس الأمر كله. 10. الآن النهي عما يؤدي الخصومات. كل ما استمعتم إليه 10 قيم إذا تمثلناها هذه تمثل التدابير الوقائية، والوقاية خير من العلاج. الآن التدابير الأخرى، النهي عما يؤدي الخصومات. يا لطيف يا لطيف، بدينا به. واش قال ربي عن الحسد؟ ومن شر حاسد إذا حسد. والحسد مدمر. شحال الفتن اللي صرات في الأسر، في الخدمة، في السوق، في التجارة، في الاستثمار، بين الدول، داخل الإدارات. هاو المشكلة الكبيرة، الحسد. والحسد لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحسد درجات. هناك حسود يتمنى زوال النعمة، يشوف واحد عطاله ربي نعمة يحسده، يتمنى باش النعمة تروح له، باطمة، الصحة، طوموبيل، واش من النعمة اللي عطاله ربي يتمنى تروح له. وهناك حاسد آخر يتمنى أن النعمة تروح له تولي ليه. هناك نوع آخر يتمنى زوال النعمة وزوال صاحب النعمة، قاع يروحوا، قاع يحب ما يشوفوش قاع. المحسود يتمنى شيء عجيب. بلا ما نطول، هذا إجراء، هذا أمر خطير. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم علمنا في أدعيته المأثورة باش ندعو الله أن يطهر قلوبنا من الغل والحقد والحسد والرياء، آفات القلوب. وآفات القلوب أخطر من آفات الأبدان. واحد إذا مر في الجسد نتاعو، في الصورة نتاعو، في الجسد نتاعو مرض، ولكن هو أهون من أمراض القلوب. ولا حول ولا قوة إلا بالله. لذلك ربي واش قال؟ يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، أي سليم من الحسد والحقد والبغضاء وإلى آخره. يلا النبي عليه الصلاة والسلام يقول لا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تباغضوا إلى آخره، إلى أن يقول وكونوا عباد الله إخوانا. الظن، أشحال الكوارث اللي صرات سببها سوء الظن. سوء الظن مدمر. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال إياكم والظن، مش مليح. لذلك لا يجوز أن نبني قراراتنا ومواقفنا على الظنون، لا بد أن تبنى على اليقين. ربنا قال فتبينوا، وفي قراءة فتثبتوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. أشحال مصائب اللي صراو سببها هو المرض هذا، سوء الظن. ابدأ داخل الأسرة، بين العجوزة والعروسة، وروح للجيران، وروح وين حبيت، تلقى هذه كارثة مدمرة. يلا 3 آفات اللسان كلها وهي كثيرة. كان أحد الصالحين يقول لساني أسد إذا أطلقته أكلني. إلسيو ذي زم مسرح غاس مضلق غاس يتشاي.
أول ضحايا اللسان هو صاحب هذا اللسان. منها أو النبي عليه الصلاة والسلام قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. سمعت الآية 114 من سورة النساء: لا خير، الله أكبر، لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. لو طبق الناس هذا الحديث لسكت الكثير. الكلام فيما لا يعني المرء. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. هذا حديث عظيم جدا جدا، يعني كثير من الهموم ومن المشاكل سببها عدم تطبيق هذا الحديث. واحد يدخل روحه في كل شيء فيتتبع إلى آخره، ولا حول ولا قوة. الأمر لا يعنيه لا يعنيه، انتهى. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. من أراد أن يحسن إسلامه فليطبق هذا الحديث. المراء والجدال والجدل حتى في العبادات. الإخوة والأخوات اللي حجوا، علاش ربي سبحانه قال لا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج؟ ما كانش مكان يكثر فيه الكلام والجدل كما الحج. يبداو منا ملافيو يركبوها تصير المشاكل. نعطيكم مثال بسيط. يلا رانا في الطياره كاع، ان شاء الله نحجوا كاع. رانا في الطياره، وقتاش تبدا المشاكل؟ كي تطلع الفوق شويه طياره، ممكن ينطق جماعه يقول: يا جماعه وين نديروا الاحرام؟ السؤال واحد يدير فينا مشاكل. ممكن مجموعه، ماشي نتوما اخرين، مجموعه يقول: نديروا الاحرام في السماء عند محاذاه الميقات. معناتها لازم نديروا الاحرام في السماء. وتلقى واحد كما قالها مره صارت هذه، قال لهم: لباس الاحرام نتاعي راه داخل الفاليزه، والفاليزه راهي في الكرش نتاع لافيون. لازم لافيون تقاري في كاش جبل ولا تقاري باش نخرج الفاليزه، وباش نلبس الاحرام، وباش نطبق السنه. هك عنده هكذا. وممكن مجموع يقول: لا الشيخ أحمد حماني إمام الجزائر، الشيخ محمد طاهر بن عاشور الرجل المقاصد الأصول الكبير، علماء كثير قالوا بجواز الإحرام عند أول يابسة كي نوصلوا لجدة. إذا كان ما عندناش الجدال نتفاهموا ثم من دقيقة ينطق واحد كما الحاج عبد الكريم يقول: يا جماعة يجوز، واللي عنده التاويل هنا يجوز هنا وهنا. وفرات النبي صلى الله عليه وسلم يحلنا مشاكل حتى عند الاختلاف. نعطيكم مثال عملي. حديث خرجه الإمام أبو داود. راحوا زوج من الصحابة، راحوا في سفر، من بعد وصل وقت الصلاة. يا أخي صلي، ربي قال: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ما كانش الماء، كيفاش يديروا؟ يتيموا. علاش يتيمموا؟ وراه الدليل: فتيمموا صعيدا طيبا. ربي يقول هك، والنبي عليه الصلاه والسلام قال: وجعلت لي الارض مسجدا وطهورا. هذوك زوج الصحابه تيمما بالتراب وصلاو ومشاو عادي، فراوها. انتقلوا من الطهاره الاصليه وهي الطهاره المائيه إلى الطهارة الترابية وهي البدل. أصل بدل. تفاهموا سوا. مشاو شوية لقاو الماء. واحد منهم قال له: أنا نعود نتوضا ونعود صلاة. والآخر قالوا: ما نعودش، تيممت صليت، دخلت في الصلاة أديتها بوجه مشروع.
لا أعيدها. اختلفوا ولا ما اختلفوش؟ الآن لو كان يكون عندهم تغنانت، طبعا لا يحتاج شعبنا باش نعلموه تغنانت، جاب ربي هذه سهلة، الله يذكر بالخير. يقول له شوف، يا تطبق رايي ولا هنا نفترقوا، هذا فراق بيني وبينك، ما يكملوش طريق. ولكن هما عندهم الميزان، عندهم الروح الرياضية، قالوا نروحوا للنبي صلى الله عليه وسلم. واحد منهم معود والاخر ما عودش. كي وصلوا النبي عليه الصلاة والسلام عرضا قضيتهما. واش قال النبي عليه الصلاة والسلام لهذاك اللي ما عودش بدا به؟ قال له أصبت السنة وأجزأتك صلاتك. فرح ولا ما فرحش؟ تصور انت قال لك النبي عليه الصلاة والسلام هذا الكلام، يقول لك أصبت السنة، جبتها سوا وأجزأتك صلاتك، رغم أنك ما عودش تيممت وصليت هذا مكان. وهذاك صافي واش يقول؟ صافي أنايا مادام هذا فرحوا، صافي أنا ما يفرحنيش. واش قال النبي عليه الصلاة والسلام الثاني؟ قالوا أنت يا اللي عودت الوضوء لك الأجر مرتين. فرح ولا ما فرحش؟ فرحوا في زوج ولا لا؟ حنا ماذا نتعلم من فقهنا؟ نستثمر الفقه أولا لرفع الحرج عن الناس، صح؟ النبي عليه الصلاة والسلام في الحج شحال؟ حديث البخاري، حديث أبي داود، حديث الترمذي، وأرقام 150 157 2340. هذه أحاديث. واش قال لهم؟ قال لهم افعلوا ولا حرج. في الحج يوم العاشر من ذي الحجة، يوم الحج الأكبر، وين الحاج عنده 4 أعمال تعرفوها، افعلوا ولا حرج. وربي قال في القرآن في سورة الحج الآية 78 وما جعل عليكم في الدين من حرج. وفي سورة النساء الآية 28 يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. وفي سورة البقرة الآية 185 يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. يا عجبا، ربي يقول رفع الحرج والرسول يقول رفع الحرج صلى الله عليه وسلم، وإحنا نقولوا لا لازم ندير الحرج. الفقه يرفع عنا الحرج. 2 الفقه يخلينا مرتاحين ويقدر بعضنا بعضا ويوسع، لأن صدر الشريعة واسع، لا بد أن تتسع صدورنا للمسائل الفقهية الخلافية. صارت مشاكل كثيرة بزاف في الجوامع، في الديار، في نهار العيد، في الحج، مشاكل في كل مكان، سببها عدم فقهنا للقرآن والسنة. برك سمعتوا الرسول صلى الله عليه وسلم أعطى لهم الفرحة الأول، قالوا أصبت السنة وأجزأتك صلاتك، فرح. والثاني قال لك الأجر مرتين. صافي الفقه يفرح، لا يزرع الحزن، أليس كذلك؟ أكتفي بالإشارة، اللبيب بالإشارة يفهم. يلا، ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل، هو من أوتي الجدل حرم العمل. آفات اللسان. يلا، قلنا هذه الاستهزاء والسخر ماشي مليح، ماشي مليح. حتى الناس اللي ما يصليوش ما نحقروهمش. على بالك على نشوف واحد عنده 50 سنة ما يصليش، نديروا له الدعوة برك، ما نكوندانيوش، ما نجيبوش لي جوجمون. وفلان عنده 50 سنة ما يصليش، سي تروطار. شكون قال لك سي تروطار؟ من يدري؟ بالك ربي يكتب له التوبة. وحنايا قبل ما يهدينا ربي واش قالنا ربي؟ كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم. ربي هو اللي راه يهدي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدى الله.
زيد واش دير نتايا؟ لا في دروس نتاعك راهي في الآية 125 من سورة النحل في زيزويت. ادعو إلى سبيل ربك، ما قالش ربي أعطي لي شي جموعة للناس، لا قال ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. سورة النحل الآية 125. يلا الكذب يا لطيف يا لطيف، إياكم والكذب. شهادة الزور، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الشهادة تأمين للحقوق. الشهادة علاش الناس يجيبوا الشهود؟ باش يحفظوا الحقوق. الدليل أطول آية في القرآن نصت على الإشهاد والتوثيق وأمور أخرى، وهي الآية رقم 282 من سورة البقرة، الصفحة اليسرى تحتل صفحة كاملة. يا أيها الذين آمنوا إذا تدينتم بدين إلى آخر آية. بعدين قال فاتقوا الله ويعلمكم الله، عودة إلى تقوى الله، ختمها ربي بالتقوى. هذه الآية 282 سورة البقرة. إذن شهادة الزور مش مليحة يا لطيف. شهادة الزور ترجع الباطل حق والحق باطل، ولا حول ولا، وتضيع الحقوق. اجتنبوا السبع الموبقات وكذا إلى آخره. ألا وقول الزور، ألا وقول الزور، حتى قال الصحابة قلنا ليته سكت. أكد على ذلك النبي عليه الصلاة والسلام كثيرا. الغيبة والنميمة هذه مش مليحة بزاف. الغيبة والنميمة مش مليحة. النميمة واحد يدي ويجيب لا حول ولا قوة، تعرفوها كامل، لا يدخل الجنة نمام، وفي رواية قتات وغيرها من الأحاديث. الغضب يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الغضب أوله جنون وآخره ندم. هكذا يقول الحكيم. الغضب أوله جنون وآخره ندم. شحال من الجرائم اللي صارت بعد إن شاء الله نحكيو على الجانب التطبيقي على مؤسسات إعادة التربية، السجون. ستسمعون العجب. شحال من مرة نسأل المساجين نقولوش من السبة، معظمهم يقول لك هذا هو اللي دخلنا الحبس، هو هذا الغضب. الغضب مش مليح. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام ما قالش ربي ما تغضبوش، ربي قال لازم يكون عندكم الفرامل مكابح. قال والكاظمين الغيظ، ما قالش والفاقدين الغيظ، لا، قال والكاظمين الغيظ. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي عند الغضب، اللي يفرين يروح، هذا هو المقصود. ربي قال والكاظمين الغيظ درجة، والعافين عن الناس درجة أعلى، والله يحب المحسنين درجة سامقة. أن تحسن إلى من أساء إليك، هذه قمة الإيمان، وقد ترجمها النبي عليه الصلاة والسلام عمليا كما استمعتم في قصة فتح مكة. غضب، لا تغضب لا تغضب لا تغضب. 5 التكبر الغرور. يا لطيف، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كاش نهار شفت واحد متكبر يولي كيما الجبل، يبقى دائما بنادم هكذا. وهذا لا حول ولا قوة إلا بالله. إفشاء الأسرار، شحال بيوت دمرت بسبب إفشاء الأسرار. والآن لا تكنولوجي، الفيسبوك والإنترنت وهذه التكنولوجيا التي أساء استعمالها الكثير، ولات فضائح تنشر. اقرأوا سورة النور خاصة الآية 18 19 20، تلقوا فيها العجب. لو طبق الناس هذه الآيات ما أشاعوا الفاحشة بين الناس. والفضائح الآن تنشر تكنولوجيا وبطريقة سريعة جدا.
إفشاء الأسرار، يقول لك لا التكنولوجي ربي يستر. شوف يا جماعة، صمام الأمانة هي الخوف ربي. الإنسان كيرفد البورطابل نتاعو باش يخرج ويكتب أسرار الناس وفضائح الناس، لازم يتفكر بلي كاين ربي. هذا صمام الأمان الوحيد على فكرة، غير هذه برك. الآن راهي معارك نقلت إلى هذا العالم الافتراضي، معارك لا تعد ولا تحصى، ولا حول ولا قوة إلا بالله. 7 الأذى بجميع صوره. النبي عليه الصلاة والسلام من سلم المسلمون من لسانه ويديه. أنعمه، هذا هو المسلم الحقيقي. تتبع عيوب الناس وزلاتهم، عدم النهي عن المنكر. بالمناسبة النهي عن المنكر أصعب من الأمر بالمعروف. وصلت الرسالة؟ درك نعطيكم مثال. الأمر بالمعروف مليح، الخير مليح، التقوى مليح، هنا ما كاينش مشاكل. أما كي تقول هذا خطأ، هذا خلل، هذا ظلم، سوف تواجهك مقاومة غير منتظرة. للأسف النهي عن المنكر أصعب، شفاو عليه مليح، من الأمر بالمعروف. وربي قال كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. يلا، أكل المال بالباطل. ربي قال لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. آية أخرى ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وصور ذلك كثيرة. يولي الزمرة ديتش المال مال الناس الباطل، أشحال بوذماونا طاس السجسن. يلا، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. السرقة ألف با. نروحوا إلى عقود الغرر، نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الغرر. زيد، هذه كلها مطمئنات، هذا سياج آمن. زيد، الاحتكار، النبي عليه الصلاة والسلام يقول الجالب مرزوق والمحتكر ملعون. الاحتكار يصنع الأزمات. زيد، نروح لحاجة أخرى، الرشوة اللي يسميها بعض الناس الملحفوس. ثقيلة باش يقول الرشوة، يقول لك أعطيني القهوة نتاعي. ودرك الرشوة ماشي كيما زمانه، زمان يعطي 10,000 100,000، درك بعيد الشر، درك مليار 2 ملاير 100 مليون. نعم ماشي بارك الله فيك. كي تقول له بزاف يقول لك مانيش وحدي، ريزو شبكة صافي خطيرة بزاف. كي يقول لك كي تعطيني 200 مليون، أنا بالك يصحوني غير 20 مليون برك، ويا ربي. شفتوا كيفاه؟ أسئلة ترد إلى السادة الأئمة والمرشدات ومن يتصدر للفتوى، أسئلة من أغرب ما يكون في هذا الباب بالذات، في هذا الباب بالذات. لعن الله رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي. حتى اللي يسمي روحه دلال الخير، هذاك اللي يمشي يقول كان خاطيني أنا دلال الخير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يغلق المنسي ضرا، انقلبت الموازين. الربا، يا لطيف يا لطيف. ربي قال في سورة البقرة الآية 275 وأحل الله البيع وحرم الربا. الربا مدمر للأخلاق، للقيم، يمتص دماء الضعفاء أفرادا وجماعات. والربا صانع الأزمات. قرا كاع لي كريز نتاع الدنيا، الأزمة الاقتصادية العالمية في 1929 من أسبابها الربا، إلى غاية الأزمة المالية العالمية 2008 الربا شفاو عليه صانع الأزمات. الحمد لله الآن عقلاء الدنيا من غير المسلمين يطالبون بإنقاص نسبة الفائدة لو طو دانتيري باش يولي
0%. معنى رجعوا إلى هدي الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. وشحال الأزمات والجرائم التي حصلت بسبب الربا. يلا إياك والذنوب لا تغفر وأكل الربا، حديث رواه الطبراني. الغش هنا أحاديث كثيرة، من غشنا فليس منا، من غش فليس مني. روايات الحديث كثيرة، الرسول صلى الله عليه وسلم يفرى. والغش هذا لا نطبق هذا الحديث غير في البطاطا في الميزان. الغش في القراية يا حسرة، صار فنونا الغش بلا تكنولوجي. أم بعد غدوة يكون عندنا طبيب مغشوش، محامي مغشوش، قاضي مغشوش، أستاذ مغشوش، ومهندس مغشوش. ماشي زلزلة، الريح لو كان يحرك شوية الباطنة تروح. والزلازل اللي صرات فضحت صورا للغش، ويجير الشغل يتقلى دي بافيس. إذن هذا الحديث عام في جميع مجالات الحياة. الميسر، القمر، هو الآن القمر اتخذ صورا عديدة لا يتسع المقام للتفصيل فيها الآن. ثالثا، هذا منهج نبوي، ضبط منظومة الواجبات والحقوق. علاش بديت بالواجبات ماشي الحقوق؟ هذا مقصود لأن أمتنا أمة الواجبات قبل أن تكون أمة الحقوق. من جهة أخرى أداء الواجبات صمام أمان لتطبيق الحقوق. بدل باش نقول حقي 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 حقي، نقولوا واجبي واجبي واجبي. وهذا الخطاب أوجهه من القلب إلى قلوب الحاضرين والحاضرات، خاصة الذين يتصدون للنزاعات. ستلاحظون كثيرا بأن هذه الأزمة أزمة أخلاقية تربوية حضارية شرعية في الصميم. يوم أن الإنسان يبحث غير الحقوق ينسى الواجبات، تكون هناك خلل، تكون هناك نزاعات وأزمات. يلا نجيبوا أذن 10 اليوم، كل حاجة نديروا فيها 10. الحق في الأمن. الأمن هو رقم 1. لا يمكن للشخص الخائف أن ينتج أو يبدع أو ينطلق أو يتحرك إذا كان آمن بإذن الله، عنده الحق في الأمن. الإمام الماوردي في كتابه الرائع أحكام السلطانية أشار إشارات لطيفة جدا إلى أهمية الأمن، وكذلك العز بن عبد السلام سلطان العلماء وغيرهما من السادة العلماء. الأمن الأمن، حرية الفكر والرأي. نعم عندنا حرية، وربنا سبحانه عز وجل أعطانا الحرية ونحن أحرار. والحرية هي ثمرة من ثمرات الكرامة. ما دام الإنسان مكرم عنده حرية التفكير، عنده حرية التعبير، عنده حرية التحرير، عنده حرية، هو حر. ولكن الحرية ليست مطلقة، لابد أن نؤمن بالنسبية في جميع الأمور. متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا. تكافؤ الفرص هذه مهمة جدا، حتى بالنسبة للخصوم وهم يمتثلون أمامك لازم تعطي الفرص المتكافئة. وكذلك بالنسبة لتوزيع الأعمال وتوزيع الشغل والعمل، كما قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه، قال إن الأيدي خلقت لتعمل، فإذا لم تجد في الحلال سبيلا التمست في الحرام سبلا. ربي خلق دي فالسن الخدمة مورو فينا راه ذي الحلال يزمر أذناذين دقاين النظام يحرم ربي سبحانه عز وجل. زيد حرمة المنازل. الآن مع التكنولوجيا مرة أخرى واستغلت هذه التكنولوجيا لانتهاك حرمة المنازل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحق في التملك
ربي اللي خلق الأرض والسماوات أعطانا الحق في التملك. استجابت نصوص الشريعة لنداء الفطرة فأباحت للإنسان أن يتملك ما يشاء بشرط أن يكون ذلك بالكسب الحلال كالعمل سواء كان عضليا أو بدنيا، والوصايا والهبات والمواريث، وفي الوقت نفسه جفف منابع الحرام مثل الربا والسرقة والاحتيال والاحتكار إلى غير ذلك. الحق في التملك. ثم أنك حينما تملك لست حرا في تسيير مالك، لأن الذي رزقك يقول لك وأنفقوا مما جعلهم مستخلفين فيه. لماذا؟ وهذا الاستخلاف والتفويض يقتضي جملة من حقوق مبثوثة في الفقه الإسلامي. ثم في الأخير حينما يموت الإنسان كل ما تملكه يؤول إلى ورثتك، وورثتك يتركون ما خلفوه لورثتهم إلى أن يعود كل شيء إلى خالق السماوات والأرض، لقوله تعالى ولله ميراث السماوات والأرض. الشيخ محمد الحسين إناس تسنى نمدنا في ثمورث وري زريح دوي سيلان إن كنت رجل موث لقرارنا ذي زشوان. هذه الأرض على 50 سنتيم على الشبر ممكن يجيبوها 20 سنة في المحكمة، وهذا الأرض كامل يجي نهار تولي لربي سبحانه عز وجل. سمعتوا الآية ولله ميراث السماوات والأرض، فقط ثمورث تبديل لمولان. الأرض تبدل مالها فقط. القطعة الأرضية هذه في 1920 يملكها فلان، في 1940 انتقلت إلى فلان، في 1970 انتقلت إلى فلانة، سكوغر من هذا لهذا لهذا حتى توصل لربي سبحانه. إذن علاش نديروا هذا الهم كامل على الأرض هذه؟ نعم لابد أن نقسم الأراضي ونوزعها طبقا للشريعة ولما نعلم من العلوم. بكري الأرض نقسموها وسادتي راهم هنا يعني كلهم يعني مقصودين يقسموا الأرض على واش؟ يقسموها بالعين. هكذا علمونا لي زيكسبير الكبار إمغار النزيك، يقول لك القطعة الأرضية هذه تساوي تقريبا هذيك القطعة، يلا بالقدر هذا يدي هذا يدي هذه ودعوة الخير. دقيقة فرات 10 دقائق فرات وضرب. ومن بعد في تطور يقول لك سومرار أظن تفركي وين غاكيال سومرار بالحبل. يقول لك الحبل يكشور النية الحبلة بيبري. أو درك نقسموا التركة بالجي بي اس. جي بي اس وما سلكناش. البارح برك يعني أحد الإخوة رحنا عيننا واحد القطعة الأرضية، أنا عمي دينا المترا وعصر روحك وطلعنا واحد الجبل. عصر روحك لو كان تغلط قد هك يقول لك ما نسمعش. النفقة وصلنا لها ولا مازال؟ الحق في التملك سوا يلا. النفقة هذه ربي قال وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، والنفقة هذه داخل الأسرة تنفق على أموالك على أولادك على كذا. وبعدين أذرهم نفقة الأصول على الفروع، الفروع على الأصول، كاين تفاصيل. الإنفاق العام وكاين الزكاة في سورة المعارج الآية 24-25 والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. شفتوا كيف إلى آخره. والأموال تروح. سورة التوبة الآية 60 قال لك ربي كاين 8 أصناف، إنما الصدقات الفقراء والمساكين تعرفوا إلى آخره. ما شاء الله عندنا واحد الشريعة رائعة جدا أعطتنا الحلول لجميع المشكلات وجميع الأزمات. يلا صلة الرحم. الله يا رب الله. صلة الرحم هذه واعرة بزاف مليح ماشي شوية برك. والرحم هذه أنواع. كاين الرحم في الدم، كاين الرحم في الرسالة. ذلك الله يبارك ويجمعنا رسالة نتاع الإسلام الحمد لله، وهي أعظم رسالة وأعظم الرباط الأخوة في الدين، ورسالة الصلح رسائل كثيرة تجمعنا باش نتعاون وتعاونوا على البر والتقوى. سورة المائدة
الآية الثالثة صلة الرحم. النبي عليه الصلاة والسلام يقول الرحم معلقة بالعرش، وكاين أحاديث كثيرة منها يقول ليس الواصل بالمكافئ. ما تقولش عمي زارني نزورو، ما زارنيش ما نزوروش، هذه اسمها المعاملة بالمثل. لا لا، طلع المستوى. ليس الواصل بالمكافئ، هكذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم. حقوق الجوار، لا يزال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. حقوق الجار. زيد حقوق الارتفاق، طريق حق ارتفاق. زيد باش يمورتريسيتي والغاز والماء، هذه حقوق. أشحال مشاريع تعطلت بسبب عدم تطبيق هذا الحق. يقول لك الغاز ما يفوتش في طريق في أرضي، مفهوم؟ واش يصرى؟ الغاز هذاك ما يوصلش للناس. هو ما نساش باللي من نهار اللي خرج من دارو راه يمشي في أرض الناس. ولكن طغيان الأنا إذا انتفخت الأنا في قلب الإنسان دمرت. يقول كان برك هو يفوت وين يحب، ولكن أرضه ما يفوت فيها لا كهرباء ولا غاز ولا ماء. حقوق الارتفاق مطلوبة، أنعم، هذه كلها في أحاديث وفي كلش. 10 الحق في العمل ولوازمه. ذكرنا الآن قولة عمر. ثم اللوازم، الحق في الراتب، الحق في المنح. النبي عليه الصلاة والسلام لي بريم هذه يهضروا عليها، لي بريم موجودة في السنة. يقول النبي عليه الصلاة والسلام وإذا كلفتموهم فأعينوهم. نظام لي بريم راه موجود في الشريعة الإسلامية. أما الراتب كاين حديث لا مثيل له، يقول النبي عليه الصلاة والسلام أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. افكاسي وخدام الحقيس قبلت كوثي ذيس، ولا واحد لا فيلسوف ولا مصلح ولا قال هذا الكلام غير النبي صلى الله عليه وسلم. أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. إذن ضبط منظومة الواجبات والحقوق حينما تضبط هذا صمام أمان. إما نقضيو على المشاكل أو نقلل منها، والتقليل منها مقصد شرعي. الآن معالم الصلح في المنهج النبوي، معالم كثيرة نلخصها في 10 معالم. المعلم الأول إبراز فضل الصلح. علاش؟ باش المصلح يخدم ويضحي كما قلنا المرة اللي فات بجهده ووقته وماله في سبيل رسالة الصلح. أعلم علم اليقين كما راكم تعبتوا كاع وخليتوا كاع شغالات، وكاين منكم بزاف راحوا يخرجوا الصباح لقاو مشاكل صباح. كل واحد واش مشكلة نتاعو. والله غير البارح فكرتكم في الزوج نتاع الصباح، دعيت لكم فردا حتى اللي ما جاوش. اللهم يسر لهم امورهم، اللهم افتح لهم ابواب رحمتك، اللهم سخر اهليهم باش يسمحوا لكم، لان المشكله على بال الله غالب. ممكن تخرج ماماك تقول لك ما تروحش، ما كاش دوره تكوينيه، اروح دير دوره تكوينيه في الدار وتاخذ لها الراي. واش دير؟ ولا لا، ولكن كاين ربي قادر باش يوصلنا. وصلنا كاع الحمد لله، ان شاء الله وصلتوا بخير وترجعوا بخير، وربي يعلي شانكم ويجازي خير الجزاء الذين يسروا لكم حضوركم الى هذا المكان. اذا كي نعرفوا قيمه الصلح تخدموا بلا شلل ولا كلل ولا ملل. وزيد اللي عندهم نزاعات ربي يهديهم باش ييسرون لكم أداء عملية الصلح. هذا معلم كبير والأدلة كثيرة. زيد ألا أخبركم، سمعت حديث الترمذي، ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة؟ طبعا مقصودها النافلة. قالوا بلى يا رسول الله. قال إصلاح
ذات البين. وحديث ابن عباس شرحنا فيما سبق وأحاديث أخرى. يلا، التزام أحكام الشريعة الإسلامية. نعم، ماشي معناتها الصلح المهم تفرع، لا، لابد من التزام أحكام الشريعة. وذكرنا القاعدة الأولى في دورتنا السابقة، معرفة القضية المعروضة، تفاصيل القضية المعروضة، لابد، لا من الناحية الشرعية، لا من الناحية القانونية، لا من الناحية الاجتماعية، من جميع النواحي. يلا، الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا حرم حلالا أو أحل حراما. هذا الحديث خرجه الإمام الترمذي، رقم الحديث 1372. يلا، تنازل، مش ممكن يكون الصلح إذا ما كانش تنازلات. ديزيستمو، ما يجيش واحد يقول لك ناخذ حقي كاملا، غلط. الرسول صلى الله عليه وسلم قدم التنازلات ولا لا؟ اليوم نتكلموا على المنهج النبوي يا أخي، هو سيد المصلحين وإمام المرسلين. تعرفوا كاع صلح الحديبية النبي عليه الصلاة والسلام قدم تنازلات عديدة، بدءا من الديباجة، اكتب بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا هذاك اللي يمثل الجانب الآخر سهيل بن عمرو، قال له لا، اكتب باسمك اللهم. نحن قالوا هذا ما تصلح عليه محمد رسول الله. قالوا لا، انت ماكش رسول بالنسبة لنا، لو آمنا بك رسولا لما حاربناك، اكتب باسم باباك محمد بن عبد الله. تنازلات كثيرة مازال قدام، ولكن قدر الله أنه سماها ربي هذا صلح الحديبية، كيفاش سماه؟ فتح. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. المراد بهذه الآية ماشي فتح مكة، صلح الحديبية. النبي عليه الصلاة والسلام استثمر الأمن والهدنة أولا في بناء الرواحل، بنى الرجال والنساء اللي يرفضوا الإسلام، بنى الركائز، والركائز مقدمة على بناء المراكز. صح، هي الرواحل، الناس المؤمنين هما النبي عليه الصلاة والسلام في الأمان بدا يبني الرجال والنساء بناء صحيح زيد متين. ثانيا، استثمر الهدنة في إعطاء البعد العالمي للدعوة الإسلامية، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فأرسل الرسل إلى كسرى، إلى الروم، إلى أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين، إلى آخر الخطابات النبوية المركزة الهادفة. إذن يستحق هذا الصلح باش يسميه ربي الفتح المبين، إنا فتحنا لك فتحا مبينا. وحنايا نقدموا تنازلات. واحد عنده غرفة خوه فيها 20 متر، والآخر عنده غرفة أخرى فيها 18 متر، لا طوليرونس نتاع 2 مترات عادي. هذا دا السيارات تسوى 200 مليون، والآخر ديال السيارات تسوى 180 مليون عادي. لازم حتى الخبراء الآن يتحدثون عن لا طوليرونس، مين في القانون موجود. أبري في التكوين المعمق سوف نفصل هذه المسائل. لا طوليرونس، الفرق كي يكون صغير عادي، هذه باش يجي بالتنازلات. وقد أشرت في القانون 75/58 المادة 459 أشارت إلى هذا المعنى. نعم، المسارعة في الإصلاح هذه ثاني مسألة خطيرة جدا. حنا بلادنا كبيرة، الله يبارك، بلادنا كبيرة، لازم نكونوا كبار كاع، هاو كبيرة بزاف جدا. مع سمعت حديث النبي عليه الصلاة والسلام اللي قال اذهبوا بنا نصلح بينهم، هذا حديث الإمام الترمذي. التذكير بالآخرة، علاش التذكير بالآخرة؟ معناتها كاين بعض الناس كيتفكروا برب الآخرة يتوب يرجع للطريق، أليس كذلك؟ كيقول النبي عليه الصلاة والسلام إنما أنا بشر، هكذا يقولهم. خاطر ممكن يجوا خصمان، واحد منهم ألحن من الآخر، واحد منهم عنده حجة خير من الآخر، اللي عنده الحق ما يعرفش يديفاندي على روحه، ولا لا، واللي ما عندوش الحق
يعرف يديفندي على روحه ويدي الحق. لذلك يقول يذكرهم النبي عليه الصلاة والسلام: أبلغ من بعض فأحسب أنه صادق فأقضي له بذلك، فمن قضيت له بحق مسلم فإنما هي قطعة من النار فليأخذها أو ليتركها. معناتها يفكروا بالآخرة، يفكروا بالليل: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. سورة الكهف الآية 110، باش الناس تنظر إلى الآخرة. النظر إلى حسنات المخطئ، وهذه دنيا ما لا يجوز لا شرعا ولا عقلا أن ننسى حسنات المخطئ. حتى المخطئ نبحث له عن حسناته، قد تشفع فيه، أليس كذلك؟ وقصة حاطب ابن أبي بلتعة من القصص المعروفة في السيرة النبوية. حاطب صحابي غلط، القصة معروفة، ولكن واش قال النبي عليه الصلاة والسلام في موقف حضره بعض الصحابة؟ النهاية قال: يا عمر، إن الرجل قد شهد بدرا، ولعل الله اطلع على أهل بدر وقال: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. شوف الإنصاف النبوي، العدل النبوي، كيف أنه لم يكن غافلا عن حسنات المخطئ. إذا جاءك الحبيب بذنب واحد جاءتك محاسنه ب1000 شفيع، ولا تبخسوا الناس أشياءهم. القضاء بعد سماع أطراف النزاع. الإنسان لا يستعجل. حديث: إذا تقاضى إليك رجلان فلا تقضي الأول حتى تسمع كلام الآخر. بمعنى الإنسان لابد أن يتأنى في التأني السلامة، الإثبات. ربنا قال: فتثبتوا فتبينوا. يقول: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى الناس، كل واحد يقول واش يحب، دماء رجال وأموالهم، البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. هذه قاعدة نبوية ذهبية تجد تطبيقات في جميع مجالات الحياة. البينة على من ادعى، التيسير ورفع الحرج، وهذا مبدأ من مبادئ الشريعة الإسلامية. وقد ذكرنا بعض الآيات: الحج 78، النساء 28، البقرة 185. وقد ثبت أن النبي عليه الصلاة والسلام ما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، وهو الذي يقول: يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا، يسر ولا تعسر، إلى آخر الأحاديث. 10، الترشيد والتقويم. الترشيد يرشد، تقويم تصليح، إصلاح، تقويم، تعديل، كل هذه المعاني. النبي عليه الصلاة والسلام دائما يلتزم هذه المعالم في منهجه النبوي، لأن مقصده الإنسان هو بناء الإنسان المتوازن الذي يحقق وجوده في هذه الحياة بشكل متوازن وبلا خلل. أخيرا، خامسا، القواعد الفقهية الضابطة للصلح. عندنا 1000 قاعدة، عندنا 1000 قاعدة موزعة على جميع المجالات. اليوم نديروا غير 10، بقات لنا 990، ما بقاش بزاف. إذن 1000 قاعدة فقهية ضابطة لعملية الصلح. صدقوني، غير هذه القواعد الذهبية عبارة عن وصفات طبية لجميع المشكلات، إنما تختار الدواء الناجع للقضية المعروضة أمامك. من أصل 1000 نختار 10، مادام اليوم من كل عنوان درنا له 10 نقاط. القاعدة الأولى: العبرة للمقاصد والمعاني لا للألفاظ والمباني. قاعدة ذهبية: النظر إلى مقاصد الأمور، الأمور بمقاصدها. أحيانا يكون نزاع، إذا طبقنا هذه القاعدة نخفف منه تماما إذا أدركنا قيمة هذه القاعدة ومآلاتها.
بلا ما نطول الآن اسمحوا لي نسرع في هذه القواعد. القاعدة الثانية: اليقين لا يزول بالشك. نعم، اليقين يقين لا يزول إلا بيقين مثله. قاعدة ذهبية. وهناك قواعد مستنبطة من هذه القاعدة، منها قاعدة كل متهم بريء حتى تثبت إدانته. قاعدة أخرى: الشك يفسر لصالح المتهم. والحمد لله المنظومة القانونية المعاصرة ترجمت هذه النصوص في شكل قواعد قانونية عامة ومجردة، نجدها مبثوثة في القوانين المدنية، منها على رأسها القانون المدني الفرنسي، لو كود سيفيل فرونسي. أعظم قانون في الدنيا هو هذا. سمعتوا؟ أعظم قانون في المدني هو الكود سيفيل تاع فرنسا، بإيعاز من نابليون بونابرت. ونابليون تعرفوه رجل حرب، رجل سياسة. قال كلمة عجيبة جدا، قال: أنا انتصرت كثيرا في كثير من المعارك، ولكن يكفي أن أتذكر هزيمة واحدة تنسيني حلاوة الانتصارات، ولكنني لا أفتخر بانتصاراتي في المعارك الحربية، ولكنني أفتخر بالقانون المدني الفرنسي. يزوخ بالقانون المدني الفرنسي. وذوك كاع القوانين تاع كاع قانون تاع مصر، تاع ليبيا، تاع العراق، تاع الجزائر، تاع تونس، كاع مأخوذة من القانون المدني الفرنسي. لا سوربريز، المفاجأة أن هذا القانون خذا من الفقه المالكي. نعم، بضاعتنا ردت إلينا. خذا من الفقه المالكي الذي كان مطبقا بالأندلس وبالدول الأوروبية، يعني في كثيرة نجد آثارا للفقه، خاصة المختصر الفقهي لسيدي خليل، والرسالة ابن أبي زيد القيرواني. الرسالة هذه من الرسائل العظيمة جدا ومشروحة، عندها شراح كثيرون، أليس كذلك؟ رسالة ابن أبي زيد القيرواني. بالمناسبة نفتح قوس، زمان في الجزائر، في المدنية، في المرادية، في تيزي وزو، في الحراش، في وهران، في قسنطينة، في الصحراء، كانوا الأجداد يدرسوا هذه الكتب، يقروها في الزوايا والجوامع، خاطر هي منابع للعلم والخير الكثير. من شراحها واحد شرحها صاحب المعونة، القاضي عبد الوهاب البغدادي، صاحب المعونة. كتاب المعونة كتاب رائع، هو اللي شرح كتاب الرسالة. على بالكم على كي راح إلى المغرب، شكون اللي كرمو؟ هذا طالب علم، كرمو ابن أبي زيد القيرواني، أعطاه دراهم باش يقرأ يتفرغ للعلم. كي كمل قال له: أنا نرجع لك الخير كيف نشرح الرسالة نتاعك. وكان من الشروح الجميلة جدا شرح القاضي عبد الوهاب البغدادي صاحب المعونة لكتاب الرسالة لابن أبي زيد القيرواني. شوف العلاقة بين العلماء وبين هذه الرحم، اسمها رحم العلم، كيف كانت تجمع بين الناس وكيف كانت تثمر وقد أثمرت. أعود لكود سيفيل إذن نتاع فرنسا. علاش قوي كما كنا نشكروا فيه؟ خاطر مستمد في كثير من مواده من الفقه الإسلامي تاعنا، يعني بضاعتنا ردت إلينا. اليقين لا يزول بالشك، الأصل براءة الذمة، البراءة الأصلية. نعم، هذه القاعدة نجدها تطبيقات في كثير من المجالات. ثم نأتي القاعدة الرابعة: البينة على من ادعى واليمين على من أنكر. وهذه مستمدة من الحديث النبوي الشريف الذي ذكرناه. القاعدة الخامسة: الجواز ينافي الضمان. إذا كان أمر جائز شرعا فالإنسان إذا مارسه لا يكون مسؤولا عن التبعات والآثار، لا يكون كأصل، إلا إذا تعسف أو مارس الشطط. إذا تعسف، تعنت،
يتحمل التبعات. أما إذا تقيد بمجرد قواعد وضوابط الجواز فلا يتحمل التبعات ولا النتائج طبقا لهذه القاعدة الذهبية: الجواز ينافي الضمان. قاعدة أخرى: المعروف عرفا كالمشروط شرطا. ما ننسوش الأعراف. الأعراف جماعة الخير مهمة. رجل الصلح وامرأة الصلح لازم وين يكونوا يسقسيوا على الأعراف. يلا جماعة انكم يروحوا الإليزي، قبل ما تبدا لازم تتعرف على الأعراف اللي عندها علاقة بموضوع النزاع. إذا كان قضية عقارية، قضية مدنية، قضية لا سمح الله جنائية، قضية تجارية، لازم تعرف الأعراف. علاه؟ المعروف عرفا كالمشروع شرعا كالمشروط شرطا. والقاعدة الأخرى: العادة محكمة. يجي واحد هنا رانا في المدنية لازم تعرف الأعراف. وحتى في الفقه كما قال الإمام أحمد رضي الله عنه وهو يتحدث عن شروط المفتي، ذكر الشرط الرابع، قال: أن يكون عارفا بأحوال الناس. حتى المفتي لو كان ما يعرفش الأعراف ممكن يغلط، لازم العرف. لذلك علماء الأصول عرفوا العرف بقولهم: العرف هو ما تعارف عليه الناس واستقامت عليه أمورهم من قول أو عمل. إذن العرف مهم جدا جدا والعادة محكمة. يلا 7: لا ضرر ولا ضرار. هذه قاعدة أصلها حديث. هذا الحديث خرجه الإمام مالك في موطئه في رقم الحديث 31 تلقى هذا: لا ضرر ولا ضرار، لا على سبيل المبادئة ولا على سبيل المقابلة. زيد 8: الضرر يزال. هذا باب، هذه قاعدة مهمة في تقدير التعويضات والتأمينات المختلفة المتعلقة بإزالة الضرر أو جبر الضرر. الضرر يزال ولكن لا يزال بمثله. 9: درء المفاسد مقدم على جلب المصالح أو جلب المنافع. هذه قاعدة ذهبية جدا: درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. قاعدة ذهبية لها تطبيقات كثيرة جدا. أخيرا: يدفع الضرر العام بتحمل الضرر الخاص. هذا في فقه الموازنات. نتحمل الضرر الخاص معليش درءا للضرر الأكبر للضرر العام. خاتمة. ماذا أقول في الخاتمة؟ منهج النبي صلى الله عليه وسلم في الصلح لا مثيل له. 1. 2: إن السيرة النبوية وهي الترجمة العملية للوحي الطاهر تعطينا عطاء متجددا نستثمره في إيجاد الحلول الناجعة لجميع الأزمات مهما تعددت مهما تعقدت. الأمر الثالث في الخاتمة: لا بد أن نعمل جميعا على قراءة السيرة النبوية قراءة استقراء واعتبار لاستنباط القواعد التي تمكننا جميعا من أداء رسالة الصلح عملا بقوله تعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. والسلام عليكم ورحمة الله.